يا من تبارك اسمه، يا من تعالى جده، يا من لا إله غيره، يا من جل ثناؤه، يا من تقدست أسماؤه، يا من يدوم بقاؤه، يا من العظمة بهاؤه، يا من الكبرياء رداؤه، يا من لا تحصى آلاؤه، يا من لا تعد نعماؤه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغافور من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا معين يا أمين يا مبين يا متين يا مكين يا رشيد يا حميد يا مجيد يا شديد يا شهيد. سبحانك يا إله إلا أنت الغفور يا ذا العرش المجيد يا ذا القول السديد يا ذا الفعل الرشيد يا ذا البطش الشديد يا ذا الوعد والوعيد يا من هو الولي الحميد يا من هو فعال لما يريد يا من هو قريب غير بعيد يا من هو على كل شيء شهيد يا من هو ليس بظلام للعميد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغفور يا من لا شريك له ولا وزير يا من لا شبيه له ولا نظير يا خالق الشمس والقمر المنير يا مغني البائس الفقير يا رازق الطفل الصغير يا راحم الشيخ الكبير يا جابر العظم الكسير يا عصمة الخائف المستجير يا من هو بعباده خبير بصير يا من هو على كل شيء قدير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغفور يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرم يا خالق اللوح والقلم يا بارئ الذر والنسام يا ذا البأس والنقام يا ملهم العرق والعجم يا كاشف الضر والألم يا عالم السر والهمام يا رب البيت والحرام يا من خلق الأشياء من العدم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغفور خلصنا. اللهم إني أسألك باسمك يا فاعل يا جاعل يا قابل يا كامل يا فاصل يا واصل يا عادل يا غالب يا طالب يا واهب. سبحانك إلا خلصنا. يا من أنعم بقوله يا من أكرم بجوده يا من جاد بلطفه يا من تعزز بقدرته
يا من قدر بحكمته، يا من حكم بتدبيره، يا من دبر بعلمه، يا من تجاوز بحلمه، يا من دنا في علوه، يا من علا في دنوه. سبحان إله الغوث. يا من يخلق ما يشاء، يا من يفعل ما يشاء، يا من يهدي من يشاء، يا من يضل من يشاء، يا من يعذب من يشاء، يا من يغفر لمن يشاء، يا من يعز من يشاء، يا من يذل من يشاء، ما من يصور في الأرحام ما يشاء، يا من يختص برحمته من يشاء. سبحانك يا لا إله إلا يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من جعل لكل شيء قدرا، يا من جعل لكل شيء قدرا، يا من لا يشرك في حكمه أحد، يا من جعل الملائكة رسلا، يا من جعل في السماء بروجا، يا من جعل الأرض قرارا، يا من خلق من الماء بشرا، يا من جعل لكل شيء أملا، يا من أحاط بكل شيء علما، يا من أحصى كل شيء عددا. سبحانك لا اللهم إني أسألك باسمك يا أول يا آخر، يا ظاهر يا باطن، يا بر يا حار، يا فرق يا ويت، يا صمد يا سرمد. سبحان يا خير معروف عرف، يا أفضل معبود عبد، يا أجل مشكور شكر، يا أعز مذكور ذكر، يا أعلى محمود حمد، يا أقدم موجود طلب، يا أرفع موصوف وصف، يا أكبر مقصود قصر، يا أكرم مسؤول سئل، يا أشرف محبوب علم. سبحان يا لا إله إلا يا حبيب الباقي، يا سيد المتوكلين، يا هادي المضلين، يا ولي المؤمنين، يا أنيس الذاكرين، يا مفزع الملهوفين، يا منجي الصادقين، يا أقدر القادرين، يا أعلم العالمين، يا إله الخلق أجمعين. لا أنت الغوث يا من علا فقهار، يا من ملك فقدار، يا من بطن فخبار، يا من عبد فشكار، يا من عصي فغفار، يا من لا تحويه
من لا يدركه بصار، يا من لا يخفي لا يخفى عليه أثار، يا رازق البشر، يا مقدر كل قدر. اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ يا بارئ يا دارئ يا بادئ يا فارج يا فاتح يا كاشف يا ضامن يا آمر يا نامي سبحان لا من النار، يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يخلق الخلق إلا هو، يا من لا يغفر الذنب إلا هو، يا من لا يتم النعمة إلا هو، يا من لا يقلب القلوب إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا ينزل الغيث إلا هو، يا من لا يبسط الرزق إلا هو، يا من لا يحيي الموتى إلا هو، سبحانك إلا الغرباء يا ناصر الأولياء يا قاهر الأعداء يا رافع السماء يا أنيس الأصفياء يا حبيب الأتقياء يا كنز الفقراء يا إله الأغنياء يا أكرم الكرماء سبحان خبير بكل شيء يا من وسعت رحمته كل شيء سبحانك إلا الغوث الغوث من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مكرم يا مطعم يا منعم يا معطي يا مغني يا مغني يا مفني يا محيي يا مرضي يا منجي سبحانك يا رب كل شيء وصانعا يا بارئ كل شيء وخالقا يا قابض كل شيء وباسطا يا مبدئ كل شيء ومعيدا يا منشئ كل شيء ومقدرا يا مكون كل شيء ومحولا يا محيي كل شيء ومميتا يا خالق كل شيء ووارثا سبحانه
يا خير ذاكر ومذكور، يا خير شاكر ومشكور، يا خير حامد ومحمود، يا خير شاهد ومشهود، يا خير داع ومدعو، يا خير مجيب ومجاب، يا خير مؤنس وأنيس، يا خير صاحب وجليس، يا خير مقصود ومطلوب، يا خير حبيب ومحبوب. إلا أنت الغاف يا الله يا الله، يا من هو لمن دعاه مجيب، يا من هو لمن أطاعه حبيب، يا من هو إلى من أحبه قريب، يا من هو بمن استحفظه قريب، يا من هو بمن رجاه كريم، يا من هو بمن عصاه حليم، يا من هو في عظمته رحيم، يا من هو في حكمته عظيم، يا من هو في إحسانه قدير، يا من هو بمن أراده عليم. سبحان إله لا الغاف، اللهم إني أسألك باسمك يا مسبب يا مرغب يا مقلب يا معقب يا مرتب يا مخوف يا محذر يا مذكر يا مسخر يا مغير. إلا أنت الغفور، خلصنا من النار، يا من علمه سابق، يا من وعده صادق، يا من لطفه ظاهر، يا من أمره غالب، يا من كتابه محكم، يا من قضاؤه كائن، يا من قرآنه مجيد، يا من ملكه قديم، يا من فضله عميم، يا من عرشه عظيم. سبحانك يا من لا يشغله سمع عن سمع، يا من لا يمنعه فعل عن فعل، يا من لا يلهيه قول عن قول، يا من لا يغلطه سؤال عن سؤال، يا من لا يحجبه شيء عن شيء، يا من لا يبرمه إلحاح ملحين، يا من هو غاية مراد المريدين، يا من هو منتهى همم العارفين، يا من هو منتهى طلب الطالبين، يا من لا يخفى عليه ذرة في العالمين. الفقرة الأخيرة وجميعنا بصوت واحد. يا حليما لا يعجل، يا جوادا، يا صف، سبحانك يا